هنا في بريطانيا كي تحرق البوس، زعما نقولوا ما تخلصش، ولا المترو، كيفاش يفيقوا لك وشحال تخلص؟ هي كاين بزاف ناس هنا في لندن تحرق البوس وتحرق كيما نقولوا les métros وما تخلصش، بصح كي يحكموك، شكون هادوما اللي يحكموك وشحال تخلص؟ Bon خاوتي، اللي يحكموك هما هادوما. هادوما تلقاهم في les bus وتلقاهم في المتروات. Bon، ماشي كل يوم وماشي كل خطره تطلع تلقاهم تما، لا لا، يطلعوا كيما نقولوا احيانا برك، يطلعوا كيما نقولوا من داك وعلى غفله. هادوما كي يطلعوا يشوفوك، عندهم واحد الماشينه، بهذيك الماشينه يشوفوا est-ce que نتايا خلصت ولا ما خلصتش. لو كان ما خلصتش كيما نقولوا البوس ولا ال train، تخلص 80 بوندا procès، و80 بوندا هذه لو كان تخلصها في 2 سمانات الاولانيين راح تولي 40 بوندا. لو كان تفوت 2 سمانات وما خلصتش راح تولي 80 بوندا. 80 بوندا لو كان تفوت شهر شهرين ما تخلصش، يروحوا معاك للشرع ويبعثوا لك باش تروح الشارع.